ماذا لو كانت النجوم والكواكب هي سجون للكيانات الشيطانية المطرودة؟ وهذه الكيانات هي اللي بيسميها القرآن الكريم الجن والشياطين، وفي الإنجيل الملائكة الساقطة، واتكلمت عنهم ألواح سومر باسم الأنوناكي، وحديثا بيتقال عليهم فضائيين أو الجن الفضائي. النصوص الدينية ذكرت الكيانات اللي اتمردت على الأمر الإلهي. في الإسلام بنسميها شياطين من أصل الجن، وفي المسيحية معروفة باسم الملائكة الساقطة المطرودة، وفي العهد القديم ذكر مخلوقات سماوية سقطت على الأرض، وكلها اتفقت على وجود جيش من الكيانات الشيطانية الساقطة. هذه الكيانات تم نفيها وحبسها، بعضهم مقيد بالسلاسل على الأرض وبعضهم محبوس في النجوم والكواكب. وفكرة حبسهم في الكواكب ظهرت في سفر أخنوخ وكتب السحر زي شمس المعارف، وفي العلوم الباطنية والهرمسية والسحر الكبالي، واعتبروا أن الكواكب هي سجون بتدور فيها أرواح المتمردين الشياطين الساقطة. وفي القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم: إن زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. وكأن الكواكب نفسها أدوات للسجن والحراسة. وعشان نفهم أكتر لازم نعرف إيه هي طبيعة الجن وإيه علاقته بالجن الفضائي أو الفضائيين. لما بنسمع كلمة جن بيجي في دماغنا صورة مخلوقات نارية غير مرئية، ولكن في القرآن الكريم الوصف الصحيح هو بسم الله الرحمن الرحيم: وخلق الجان من مارج من نار. ومارج من نار معناها اللهب الضعيف، حار ولكنه ناعم، نار بدون دخان، ونقدر نشبهه بلهب الشمعة، الجزء الضعيف اللي ممكن نلمسه بإيدينا من غير ما نتحرق. يعني هم مخلوقات طاقية نارية لطيفة، أقل كثافة من النار المادية، وإلا إزاي هيتم تعذيبهم ورميهم في نار جهنم؟ وكمان قادرين على التشكل والتجسد في صورة قطط أو كلاب سودة أو أفاعي، وحتى كمان في صورة إنسان. والسحرة بيوصفوهم على شكل أجسام دخانية شفافة أو مضيئة بألوان مختلفة زي البرق أو اللهب الأزرق أو الأخضر. ومن صفاتهم السرعة الخيالية وعبور المسافات الطويلة واختراق الطبقات والأبعاد. وفي العلوم الباطنية وصفت الجن والشياطين بأنهم أضعف وأرق جزء من النار، طاقة غير مرئية بالعين المجردة، وأقرب إلى الطيف الكهرومغناطيسي أو البلازما، وبيعيشوا في بعد موازي مش شايفينه، قادرين على التشكل. والجن مش موجودين بس على الأرض، ولكن موجودين في السماء في صورة كائنات عابرة للأبعاد. ومن هنا نقدر نفهم أن الكيانات الشيطانية اللي انطردت للكواكب أصبحت الحضارات فيما بعد بيقولوا عليها كائنات فضائية أو آلهة جاية من كوكب آخر. I know we have still not shattered that highest and hardest glass ceiling, but someday someone will, and hopefully sooner than we might think right now. وبيتم التواصل مع البشر عن طريق طقوس الاستدعاء السحرية زي كتاب شمس المعارف اللي فيه أسماء الكواكب السبعة وملوك الجن السبعة خدام الكواكب، أو التواصل معاهم عن طريق فتح العين الثالثة البوابة الداخلية في الإنسان، وغيرها من طرق التواصل. عشان كده في أغلب حوادث اختطاف الفضائيين للبشر في العالم الغربي بنلاقيها مرتبطة بسماع أصوات غريبة، ظهور دخان، انتشار رائحة كبريت في الجو، أضواء متقطعة أو قوية، الشعور بالشلل التام، نفس اللي بيحصل في وجود الجن عندنا وبيوصفه الناس في العالم العربي. الأنوناكي في ألواح سومر قالوا عليهم الذين هبطوا من السماء، آلهة فضائيين جايين من عالم علوي أو كوكب آخر زي نبرو، واتكلمت عنهم في الفيديو ده. ولكن في العلوم الباطنية بيقولوا عليهم كائنات ساقطة تم نفيها إلى الكواكب، ولما رجعوا واحتكوا بالبشر ظهروا في صورة فضائيين، لكن حقيقتهم جن قديم. والدليل إن كل إله سومري بيمثل كوكب، وأوصافهم هي نفس أوصاف الجن: قوة خارقة، معرفة غيبية، تقديم قرابين.
حتى النصوص الدينية الإسلامية بتقول إن الجن عاشوا على الأرض قبل الإنسان، وده بيتطابق مع زمن الأنوناكي اللي تم خلقهم قبل آدم عليه السلام وقبل وجود السومريين والبابليين. وبعد تمردهم ونفيهم حصل تواصل بين الأنوناكي اللي هم الجن وبينهم. الكواكب عند السومريين والبابليين هي مساكن للآلهة المزيفة، زي كوكب الزهرة مرتبط بإنانة أو عشتار إلهة الحب والحرب والأنوثة، كوكب جوبيتر أو المشتري مرتبط بمردخ أو إنلل إله الهواء والسلطة العليا، كوكب المريخ مرتبط بالإله نرجال إله الموت والوباء، كوكب عطارد بيمثل الإله نابو إله الحكمة والكتابة والنبوءات، ولذلك كوكب عطارد رمز للعرافة والتنجيم. وكمان في الباطنية والهرمسية الشياطين الساقطة تم توزيعهم على الأفلاك السبعة، وهي الكواكب القديمة: زحل، المشتري، المريخ، الزهرة، عطارد، القمر. وكل كوكب هو سجن روحي أو بوابة لحبس هذه الكيانات، ومن هنا ظهرت فكرة العوالم السفلية العليا. وحتى الباحثين في نظريات الفضائيين بيقولوا إن مصطلح الشياطين المطرودة بيساوي مصطلح الكائنات الفضائية، حتى إن فكرة سجن الشياطين في النجوم والكواكب بيفسر وجودهم في عوالم أخرى أو مجرات أخرى أو عوالم سماوية. ولكن ماذا لو إن الفضاء مش مجرد فراغ بل أسير متعدد الأبعاد؟ وركز معايا عشان النقطة دي هتوضح كل شيء. وكالة ناسا والتلسكوبات الفضائية دايما بتنقل لنا صورة الفضاء على إنه فراغ لا نهائي، ولكن في العلوم القديمة الفضاء بيسمى الأسير، وهو محيط أسيري يتكون من طبقات غير مرئية، ويسمى البحر الخامس الذي تتحرك فيه الأرواح والنجوم. ولذلك الكواكب اللي تم حبس الساقطين فيها مش سجون مادية من صخر وغاز، ولكن بوابات طاقية داخل نسيج هذا الأسير. والكائنات اللي بيسموها فضائيين مش مخلوقات من دم ولحم جت من مجرات بعيدة، ولكن جن وشياطين بتتنقل بين الأبعاد والعوالم الأسيرية الفضائية، يعني كيانات طاقية أسيرية بتتنقل بين الأبعاد وبيستخدموا السفن الفضائية اللي بتعبر البحر الخامس. في القرآن الكريم الآية بتقول: بسم الله الرحمن الرحيم: وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا. وبعض التفاسير الصوفية بتقول إن الشهب مش مجرد نار بل أدوات طاقة بتمنع الشياطين من اختراق طبقات السماء. وفي الهرمسية ظهرت فكرة إن كل كوكب هو سجن أو بوابة تم نفي الشياطين الساقطة إليها، وكل كوكب مرتبط بصفة أو روح شيطانية بيأثر بيها على البشر، زي مثلا زحل أخطر الكواكب في السحر الكبالي بيسمى البوابة السوداء، محبوس فيها أعتى الشياطين، والحلقات اللي حواليه بتمثل أقفاص روحية مرتبط بإبليس أو ساتورن سيد المطرودين، بيرمز الزمن والقيود والموت والظلام. وفي السحر الأسود زحل هو المفتاح لفك أسر باقي الشياطين. كوكب المشتري أو جوبيتر مقر الأرواح والشياطين المتسلطة، يرمز للقوة والحكم والسيطرة على الملوك، يرتبط ببعل أو مردخ. كوكب المريخ مسكن الشياطين المحرضة على الحرب والدم، يمثل الغضب والعدوانية والدماء. الشمس أو شمش بوابة تحبس فيها كيانات شيطانية نارية مقيدة بنورها. كوكب الزهرة مقر الأرواح الشيطانية المرتبطة بالشهوة والإغراء، بتمثلها عشتار أو إنانة أو فينوس، ومرتبط أيضا بلوسيفر كوكب الصبح أو نجمة الصبح. كوكب عطارد أو هيرمس مقر شياطين الصحراء. القمر مقر للشياطين اللي بتشتغل على الجنون والوهم والسحر الليلي والكوابيس، وبيسموها أرواح الظل. يعني معنى الطرد والنفي إنه تم حبسهم في ترددات كونية، وكل روح شيطانية ساقطة أصبحت مسجونة في تردد كوكبي معين بيأثر بيه على البشر. طب ليه بنحذر من المنجمين وعلوم الطاقة؟ عشان حسب الهرمسية كل إنسان له ظل أو قرين بيكون مرتبط بأحد هذه الكواكب. لو شخص طبعه الغضب هيكون قرينه متأثر بشياطين المريخ، لو شخص أسير الشهوة الجنسية هيكون قرينه متأثر بكوكب فينوس أو الزهرة، وهكذا. فبلاش تربطوا نفسكم بكوكب القرين، يعني ما تقولش أنا من مواليد برج الحمل أو برج السرطان أو برج العقرب وهكذا.
لأن كل قرين بيكون مرتبط بالشياطين المقيدة بالترددات الكوكبية. وبعض النصوص السرية بتقول إن الشياطين بيتم تحريرهم لما البشر نفسهم بيفتحوا البوابات عن طريق السحر والطقوس، فتتحرر من أسرها الكوكبي وتعود للأرض. والجماعات السرية مؤمنة إن بانهيار الزمن اللي بيمثله كوكب زحل هيتم كسر السجون الكوكبية، وهترجع الكيانات الشيطانية تتجسد علنا على الأرض، وهيتم تقديمهم في صورة المنقذين القادمين من الفضاء أو الفضائيين. لو وصلتوا معايا لحد هنا يبقى الفيديو عجبكم، ما تنسوش لايك وتعليق وشير وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد.